लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल وجد الصغير اللي دخل دار أبيته من بعد موت وأبوه السجين عليك اللي صدتك مثل الأعداء من بعدها ما عاد تحسب سنيني الأمر كانت تبيت الكل هذا اللي مسوى لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك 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 لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا हिसाब आ गया दूसरे साल भी तो हिसाब आ गया।